مشاخ الاسود زاروا وحصدوا البيوت وديما مغرب ديما مغرب. برافو المنتخب المغربي، هذا ماشي فوز هذا تاهيل. برافو شكرا عليهم شكرا على بونو. فرحانين بزاف نتا وانت المغرب وشكرا للكرانكي واللعابه ديالنا. فرحانين بزاف مبروك المغاربه كاملين. فيف لو مغرب ديما المغرب ديما المغرب. شكرا المهم شكرا بزاف للمنتخب على الفرحه اللي فرحونا وكنشكركم. ديما المغرب ديما المغرب. فيف لو مغرب فيف لو مغرب ديما المغرب. قتلنا القشتاله قتلنا القشتاله فرحنا القشتاله حرقنا بنو طارق حنا فيف لو مغرب فيف لو مغرب. السلام عليكم. كانت مقابله رائعه بزاف بزاف. يستاهلوا يستاهلوا لعبوا مزيان وفرحونا بزاف بزاف. فرحونا بزاف بزاف والله العظيم. كنت متوقعها كنت متوقعها 3-0 كنت متوقعها وربي حققها لينا الحمد لله والشكر لله. ديما المغرب مبروك علينا بالماتش ديال اليوم من مدينه اكادير وان شاء الله ديما نكونوا ديما رابحين ان شاء الله وبالتوفيق للمغرب ديالنا. وشوفوا ديما مغرب ديما مغرب وغربحوا البرتغال وفرنسا وطيحوا مع البرازيل في الفينال. كيف ديما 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 وخصاص ديما بزاف. انا من الاول ديما مغرب ديما مغرب يحبوا المغرب ديما مغرب. من الاول انا كنت عارفه ما يربحوا وصافي جات تقول لي ما راه شكرا بزاف بزاف حيت فرحتونا وعشنا معاهم كاع جميع اللحظات. شكرا لكم بزاف. ديما مغرب. كيفاش في الماتش ديال اليوم؟ كيفاش جاك؟ ها؟ كيفاش جاك الماتش ديال اليوم؟ صراحة دزنا على أعصابنا ولكن الحمد لله في الأخير حنا اللي ربحنا وديما مغرب. شكرا. الحقيقة بكل مصداقية.